هل عرضت عليك المشاركة في باب الحارة في أي موسم من المواسم؟ يا بسام الله يرحمه، بسام المله والله. أي. ايه كان عم بيقول لي انه شو ما بدنا نكون معنا بقى وهيك يعني. طب أي الثالث بالجزء الثالث بسام كان عم يعمل الثالث والثاني والأول هم اللي كانوا للأمانة فيهم انتشار عربي. بالثالث ضخم. الجزء الثالث. بس أي شخصية كان ما المفروض بعرف والله، ما بعرف، ما طول الحوار، كان سريع كثير يعني. قال لي بتكون ما بتكون معنا، قلت له ان شاء الله يعني. ما بعرف شو، انا ما كثير بحب يعني، ما كثير بحب كون فيه للمسلسل. ليه؟ ما بحب، شو عرفني. ما حسيت انه قريب لقلبك يعني انه تكون موجود مع الكوكب؟ مش نوعي، مش مزاجي الحقيقه. مش مزاجي انه هنا شو عم تعمل يعني. بس مع يعني انا الان عشت الشخصيه معك. حلوين هن، في ناس بيلبق لهم هذا النوع، عرفت يعني. بس هذا المونوتون تبع ويزوجوك بالمسلسل كلها شوي بتشبه بعضها. بحبهم مع احترامي للكل، لا تورطني. لا بس هي حلوه انكم تزوجوا ابن عمي وتعرفوا تمشي كلمتك عليها ويخافوا منك وانت داخل البيت. لا حلو الاجواء هذه. ها؟ انا ما بحبها. طيب يا سيدي، هل ممكن نشوفك في مسلسل تركي معرب زي يعني مثلا؟ اذا بتقول لي ابن عمي دغري فورا بروح انا. ابن عمي. على طار المسلسلات التركيه المعربه، هل ممكن نشوفك بيوم من الايام بهالنوعيه من المسلسلات مثل ستيليتو او الخائن او الثمن؟ يعني مثل هالاجواء هذه اللي فعلا والان صار لها انتشار ونجاح، وصار في ابطال انتشروا انتشار واسع من وراها يعني. شوف هشام، انحكى معي بهذا الموضوع من سنتين تقريبا، وحطيت شرط يعني. قلت شو نوع العمل التركي اللي انا ممكن شارك فيه، واهم شيء انه ما يكون مستهلك هذا السيناريو او هذا النص. اذا في نص غير مصور تركيا، يعني غير مصور غير معمول، لانه في كل العمل في منه نسخه تركي صح. اذا في نص تركي غير مصور، يعني هلا مكتوب وراح يكون معمول ل كاست عربي يشتغلوا، انا ما عندي مانع. طب لو قالوا لك في عمل مصور ولكن غير مدبلج ولا يعرفوا عنه العرب؟ اوكي، غير مدبلج وغير معروف، اي ممكن. اما اذا معروف ومصور ومدبلج وبالمائده بعتقد